السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة، موضوع موت القادات، فاللواء فولجان ما أول قائد يموت بمسيرة. القادات دي كلها، اللواء عبد الله حسين، اللواء جبلين، جنرال جلحة، أكثر من 100 قائد ماتوا بمسيرات. فنحن الحتة دي لازم نعرفها. إذا كان من التصوير نحن لازم نوقف التصوير، وإذا كان في حاجة تحت تحت في الدعم السريع برضه لازم نعرفها. نحن دم شهدانا أقسم بالله ما نخليه شيء، مش تشكل حكومة، والله لو تشكل السودان ده واحدة واحدة أقسم بالله دم شهدانا ما بنخليه. دي حاجة وصلوها لعمك ذات، احنا دم شهدانا ده ما بنخليه، وما غالبنا التمرد. ما تشوفونا لابسين الردة بتاع دعم السريع، أقسم بالله تحت أي لحظة بنقلع. والله نوقفكم بكره واحد، نوقفكم بكره واحد، وما تشوفونا ناس قبوش وناس قاعدين زي ده، اقسم بالله نشغل الفروس هنا دي. والله نوقفكم بكره واحد. مؤسسة شنو يا زول؟ انتوا احسن منكم الكيزان، والله اقسم بالله احسن منكم الكيزان. مناصب الناس قاعدة هنا من 15 ابريل، ناس معينين يا اخي دمهم ده سال في التراب، سائل في التراب، دم تدوها لنا ناس من جايبين لنا ناس ما عرفناهم ذاتهم. من الامارات للكويت للخليج لهذيك، واقعين هناك. طيب تدوا المناصب.